يطرود الحليب داير بفو الاسعار، واش داكشي غالي واش داكشي رخيص. غنبارطاجي معكم كاع الاثمنه. كاملاش حتى 1 pound، ما كاملاش حتى 12 درهم كيلو ديال الخيزو، تقريبا 2 كيلو 6 ال pound. نص كيلو ديال الكفتة داير ب 6 ال pound. وتحية خاصة من خوكم الزملاندوشيني الزما برباش. في هذا الفيديو ان شاء الله نمشيو وندخلوا لواحد ال supermarché هنا في بريطانيا سميتو Waitrose. هذه هي الطريق ليه. راني في واحد المدينة صغيرة سميتها والينغفورد، وان شاء الله في هذا الفيديو غادي نديكم معايا تشوفوا واش بصح الاسعار المواد الاولية الغذائية هنا في بريطانيا غالية. Hello mate. الناس كتقول لنا hello. المهم نمشيو نشوفوا ال supermarché، نشوفوا الاثمنه، نبارطاجي معكم. ال supermarché راه لهيه، والمدينة فين راني حاليا مدينة صغيرة سميتها والينغفورد. وبهذا كنكونوا وصلنا لل supermarché ديالنا Waitrose. شوفوا الاسعار، واش داكشي غالي واش داكشي رخيص. غنبارطاجي معكم كاع الاثمنه. المهم هذه هي الدخلة، ال supermarché سميتو Waitrose. ها انتما، يا سلام، هادشي بعدا كيبان كبير كبير بزاف. غادي نبدا لكم بالمواد الاولية اللي اي واحد كياكلها، من البيض، الحليب، المسائل. عندنا هنا سيدي لترو ديال الحليب كما كتشوفوا، British Free Milk. لترو الحليب داير ب الثمن ديالو 1 pound 75. لترو الحليب داير 1 pound 75. المهم غادي نخلي لكم حتى ال exchange من ال pound للدرهم. خيزو، خيزو هنا تقريبا كاينه كيلو ديال خيزو داير ب 90، 70 p، 70 p، 70 p، ما كاملاش حتى 1 pound، ما كاملاش حتى 12 درهم كيلو ديال خيزو. خيزو الصراحة هذا كيجينا من بريطانيا، كيتزرع هنا في بريطانيا، كيكون رخيص. مثلا هنا عندنا عاوتاني البصله، هنا ثلاثة ديال تقريبا اربعة ديال البصلات ب 1 pound فاصلة 30، ما تكونش كاملة حتى واحد 18 درهم، 19، اربعة د البصلات. كاينين هنا عاوتاني ثلاثة د البصلات الحمر دايرين ب 1 pound. هنا كاين التفاح، عندك اسيدي مثلا هاد اربعة التفاحات دايرين ب2 ال pound. هنا عاوتاني في هاد البلاصة هادي البنان، البنان داير 1 pound فاصلة 25 اللي هي تقريبا واحد 16 درهم. بنان صغيور ولكن ما فيهش الحلاوة، ما فيهش داك الحلاوة الطبيعية بحال البنان ديال المغرب ديال التمازيغ. غنشوفوا عاوتاني الدجاج، نشوفوا الدجاج بشحال داير. عندنا هنا الفخاد ديال الدجاج، شحال هنا من كيلو؟ غتكون شي 2 كيلو هنايا، غتكون شي 2 كيلو تقريبا، 2 كيلو داير ب 5 ال pound تقريبا. 2 كيلو ديال الدجاج داير ب5 ال pound فاصلة 25. ها هو عندنا هنا دجاجه complet، دجاجه كبيرة، ها هي كما كتشوفوا فيها 2 كيلو. هاد الدجاجة هادي الثمن ديالها داير 6.75، 6.75 الثمن هاد 2 كيلو الدجاجة هادي. هذا ستيك ديال اللحم، ها هو ستيك ديال اللحم فيه 200 غرام، هاد الثمن ديالو داير 6 ال pound. نص كيلو ديال الكفتة داير ب 6 ال pound. سردين، هذا ال mackerel، بواطه وحده دايرة ب 1 pound فاصلة 55. هنا عندنا الكركاع، هنا عندنا الكركاع walnuts، تقريبا ما كاملش نص كيلو، 400 ديال الغرام، داير ب 7 ال pound. هاد نص كيلو ديال الكركاع 400 غرام داير 7 ال pound. صراحة كاين الغلا. حتى هاد ال supermarché اللي دخلت له Waitrose من اغلى les supermarchés اللي كاينين هنا في بريطانيا، كيكون عندهم داك الشيء qualité، كيكون داك الثمن طالع، الثمن طالع مقارنة مع les supermarchés الاخرين اللي في بريطانيا. هنا عاوتاني عندنا الزيت البلدية، بحال هنا مثلا عندنا هادي زيت اسبانيا. Spanish extra virgin olive oil. هذه جاية من اسبانيا، ديال الدجاج، نص ليترو، دايرة 7 pound، نص ليترو. دابا حتى القرعة ديال الدجاج كتغليها. ايترو ديال الزيت البلديه، extra virgin olive oil، من اسبانيا، هاد الثمن ديالها 8 pound اللي هي 100 درهم، 100 درهم الليترو. هي الزيت البلدية جاية من اسبانيا. هنا عاوتاني عندنا الجلبانه. الجلبانه نشوفو بشحال. ها الجلبانه هنا شحال عندنا؟ تقريبا كيلو ونص، دايرة ب2.25 pound. هنا سيدي عاوتاني عندنا basmati rice، الروز، الروز basmati rice داير ب2.50 pound، 2.50 pound للكيلو. Basmati rice تقريبا تكون واحد 30 درهم، 32 درهم للكيلو ديال الروز. ها هو بسمتي. هنا عاوتاني عندنا البيض. عندنا هنا 12 البيضة كما كتشوفوا، 12 البيضه، وال size ديال البيض زعما كيكونوا تنوع، كيكون بيضات صغار، بيضات كبار. كما تشوفوا هنا 12 البيضه، حلوها تشوفوا. الثمن ديالها 2.95 pound، 2.95 pound 12 البيضه، اللي هي تقريبا واحد 33 درهم، 33 درهم ل 12 البيضه. وكيكونوا بيضات صغارين، شفتوا شي كي صغار. هاد ال supermarché الصراحة غالي شي شويه. وعاوتاني هادو 12 البيضة ولكن large، البيض كيكون كبير، large. 12 البيضة داير ب 4.40 pound، 4.40 pound ل 12 البيضه، large، كبارين. هنا عاوتاني عندنا بطاطا. هذه بطاطا بريطانيه، جاية من بريطانيا، 2.5 كيلو ديال البطاطا. ها هي كما كتشوفوا، British potatoes، الثمن ديالها 1.80 pound، 2.5 كيلو ديال البطاطا ب 1.80 pound اللي هي تقريبا واحد 22 درهم. هنا عاوتاني عندنا، شوفوا على البطيخه شحال صغيره، ومشات الهبة ديال البطيخ. عندنا هاد البطيخه هادي سميتها honey melon، honey melon، دايرة ب2.20 pound اللي هي تقريبا واحد 25 درهم، 26 هاد البطيخه. عندنا هنا عاوتاني الاناناس. هاد الاناناس جاي من كوستاريكا، الثمن ديالو 2.35 ال pound. عاوتاني ميني دلاحه، watermelon، mini دلاحه، شو قداش، جاية من الطاليان، صغيرة، دايرة ب3.55 pound تقريبا. هادي دايرة ب 45 درهم. وشوف شوف الطنز. عاودتي مشات الهبة ديال الدلاح والبصيخ، اخليها على الله وصافي. خمسة ديال الليمونات المندرين الكبير داير ب 1.65 pound، 1.65 pound الخمسة ديال الليمونات. عندنا نص كيلو ديال العنب جاي من مصر، جاي من l'Égypte، داير ب 2.50 pound. نص كيلو ديال العنب، نص كيلو ديال العنب 2.50 pound، تقريبا واحد 30 درهم. هي ودي حب الملوك، تحية للناس الصفر والعزاز، مهرجان حب الملوك في صفرو. ها حب الملوك هذا ديال اسبانيا. هنا نص كيلو ديال حب الملوك، وشو كي داير، باينة فيه ما كنت دقتو déjà، جربتو، ما فيهش الحلاوه، حامض. داير ب 5 pound، تقريبا 65 درهم نص كيلو حب الملوك. شوف الباربه عاوتاني، عندنا هنا هي الباربه. الباربه هنا تقريبا نص كيلو ديال الباربه، 500 غرام، دايرة ب2.45 pound. هذه جاية من ال UK، من بريطانيا، كيزرعوا هنا الباربه في بريطانيا، تقريبا واحد 30 درهم، 2.45 pound. هنايا الثومه شوية رخيصه. بحال هادي. عندنا هنا ثلاثة ديال قطع ديال الثومه جايين من الشينوا، دايرين ب 70 p، ما كاملاش 1 pound، تقريبا واحد 10 دراهم بحال هكا. وهنا ضروري في les supermarchés، فين ما مشيتي في اي supermarché في بريطانيا كتلقى واحد البلاصة مخصصة للكحول. هنا ضروري عندهم الكحول هو الماء، هو اتاي ديالنا المغرب. المهم ما عندي علاش ن partager معكم الاثمنه ديال الكحول، اش ديروا بها؟ هنا عاوتاني مورايا داكشي ديال الكوزينه، الماعن، المسائل. كاين الماء هنايا، نشوفوا هنا بان لينا واحد البيدو ديال الماء. مثلا عندك هاد البيدو ديال الماء 5 يترو، mineral water، 5 يترو داير ب 1 pound فاصلة 80، اللي تقريبا واحد 22 درهم ل 5 يترو د الماء. هنا الماء شوية عندهم ما غاليش بزاف. ن partager معكم ونصور لكم الاثمنه ديال المسائل هنا، المواد الغذائية هنا في ال supermarché في بريطانيا. Waitrose كيتعتبر من اغلى les supermarchés، كيجيو له الناس اللي لاباس عليهم يشريو. كاين الصراحة مرخص، كاين des supermarchés مرخص، مثلا Lidl. Lidl راه معروف في اوروبا، Lidl راه الناس عارفينه، كيكون شوية الثمن رخص على هنا، ما كاينش فرق كبير ولكن مهم كيكون شي شويه. واخا كيكون الثمن طالع، حتى السميك كيكون طالع، فهمتي؟ حتى السميك حتى الخلاص كيكون طالع. مثلا هنا في غير كيكون الانسان اكثر من 22 سنه، السميك كيكون 13 تقريبا، 12 pound فاصلة 80 بحال هكا، 12 pound 88 للساعه. واخا كيكون الثمن طالع في les supermarchés، حتى الخلاص حتى ال salaire كيكون طالع شويه، donc كيضربوا الحساب l'inflation، حيت دابا الحياة راكم عارفين غادا وهي كتغلى، donc زيد الماء زيد الدقيق. هو هادشي اللي كاين، وكنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا في هاد الفيديو. مهم حيت كانوا وصلوني بزاف ديال الصراحة ديال التعاليق، كيطلبوا الناس واخا ت partager معنا الزمل زعما الاسعار والاثمنه هنا في بريطانيا، واش بصح الحياة غالية هنا؟ هو هادشي اللي كاين. نحاول ان شاء الله من دابا الفوق نبقى ندير لكم فيديوهات بحال هاد الشكل، نبقى ندخل des supermarchés البلانات، نوريكم الاسعار، نوريكم الاثمنه وتساراو مع خوكم الزملاندوشين. ها الاجواء. راني في واحد المدينة دابا سميتها والينفورد في اقليم اوكسفورد، اقليم اوكسفورد شير. تنمير تا كيعاون ربي. تحياتي.